كما الاخوان، معكم رضا voiture، فيديو جديد. فإلا كنتي كتقلب على شي طوموبيل فبقى معنا من الاول حتى الاخر. الاخوان، كمل الفيديو من الاول حتى الاخر. معنا الطوموبيلات اليوم شي حاجة ما نقولش لكم الاخوان، فانتم ان شاء الله غادي تشوفوا وغادي تحكموا ان شاء الله. فشكرا بزاف ديال الناس تيكتبوا تعاليق زوينه، شكرا بزاف ديال الناس كيصيفطوا لنا ميساجات مزيانين في واتساب. فماشي من السهل واحد ما كيعرفك ما كتعرفو كيجي الواتساب ويهز النمرة ديالك من الفيديو ويكتب لك ويقول لك: شكرا اخويا رضا، راه كنستافدوا معاك، شكرا ليك، راه حنا باغيين طوموبيل. راه بزاف ديال الميساجات كيفرحونا كل نهار، وهذا الشيء علاش كنحاولوا نديروا ما في الجهد ديالنا باش نوفروا لكم جميع المسائل اللي غتحتاجوها، وجميع كما كنقولوا جميع المعلومات كنعطيوهم لكم يا هنا يا في واتساب يا في كومونتيرات. فالله يسخر الجميع. فالانسان اللي كتشوفوه ناجح عرفه راه ناجح بالمعقول الاخوان، والله يسخر الجميع. واخا المعقول كما كنقولوا هذا الوقت ما بقاش كيجيب طريف ديال الخبز، ولكن حنا باقيين في المعقول وكنطلبوا الله سبحانه وتعالى ما عمر شي واحد يحاشمنا مع الله، فلا يحاشمنا معكم الاخوان. وشكرا بزاف على التعليق ديالكم. فبلا ما نكثر عليكم، شكرا لكم بزاف مرة اخرى. واليوم معنا طوموبيلات من كما كنقولوا من المليح اللي عندكم، فالله يسخر لكم. بقاو معنا باش تشوفوا الطوموبيلات، وما تنساوش معاكم لايك واشتراك. خليكم مع l'intro ونبداو ان شاء الله الفيديو. غير هو كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر والله يسخر. We all come into this world alone. And the lucky ones find that someone who lights a fire in them. In sync impulses of soul and sense. And when you share that first dance, إذا رأيت اسم رسول الله لايك واشتركوا الآن. اذا الاخوان، كنحبذها تكون مع هذا البي ام هادي X3 الاخوان، موديل 2005، ديوانة 2006، الثمن ديالها هو 6 المليون و800، قابلة للنقاش الاخوان. طوموبيل جايبه العموريه كاملة ولكن 11 ديال الخيل الاخوان، كتخلص في الضريبة 6000 درهم. وطوموبيل من ناحية ديال ال jantes كلشي فيها اللهم بارك، clima اللهم بارك، زجاج électrique بربعة، طوموبيل toute option يا اخوان. من ناحية ديال ال design ديالها اللهم بارك. فبحال هاد الطوموبيلات هادو راه عندهم ماليهم، كيف ما ديما كنقول لكم راه كل حديد بماليه. والطوموبيل راه الفخامة الاخوان والنقا وكل شيء فيها خدام، كل شيء فيها مريقل. فالطوموبيل اللهم بارك، واللي بغاها فيكم دائما يتصل بمولاها ويتفاهم معاه ان شاء الله وما يكون غير الخير. الثمن ديالها راه فيه مقاده كيف ما كنقولوا، وفيها تطوال الاخوان، و jantes فيها مزيانين، من ناحية ديال البناوات مزيانين، الصالون اللهم بارك، اوتوماتيك الطوموبيل كما كتبان لكم. ف l'intérieur ديالها نقي والطوموبيل كلها مزيانه، les sièges فيها كيتقادو اوتوماتيك. فاللهم بارك، اللي بغاها فيكم يتكل على الله والله يسخر الجميع. هاد الحديد راه عندهم مواليه كيف ما قلت لكم، والله يسخر لاي واحد بغاها. بالنسبة للثمن قلت لكم دايرة 6 المليون و800، والنمره السيد 06 65 99 39 19. طوموبيل كاينه في جديدة الله يسخر. ومعنا الاخوان المحبوبات الجماهير، جولف 7 مليحة موديل 2014، نص عمارة الاخوان. مولاها كيقول ما كاينش ال retouche، زعما ما مقيوصه ما والو. kilométrage 200 الف كيلومتر اللي ضاربه، كاينه في مدينة الرباط الاخوان. اللي بغاها الله يسخر ليه. بالنسبة للطوموبيل الحالة العامة ديالها كتبان نقية، وانتم دائما ديو معكم حرايفي باش تاكدوا من هاد المسائل هادو، حيت حنا كيصيفطوا لينا الناس مواليهم تصاورات وحنا كنوريوهم لكم بحالنا بحالكم الاخوان. فواخا تبان لكم الطوموبيل في تصاور نقية، ما كندويوش على هادي بطبيعة الحال، كندويو على الطوموبيلات كاملين، ما تزعموش عليهم الاخوان على حساب الهضرة اللي كنقول، انا كنشوف هاد التصاور بحالي بحالكم. فبلا ما نطول عليكم، المهم الطوموبيل كتبان نقية من ناحية ديال l'intérieur ديالها حتى هي، الصالون مقاد، كلشي مريقل كما كنقولوا، الطوموبيل مزيانه وكاينه في الرباط، والثمن ديالها هو 14 مليون ونص وقيله ولا ما عرفتو 800. وجوانط فيها مزيانين، البناوات مزيانين، طوموبيل lambérique، فيها matricule ديال تمارة الاخوان 4. الثمن ديالها هو 14 مليون ونص، انا متاكد منه. وبالنسبة للنمره السيد 0679 57 30 00. الله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان الطوموبيل الله يبارك هي Renault Mégane classique الاخوان، مازوط، موديل 2005، ديوانه 2007، وريقات صغار، 6 ديال الخيل، عامره، clima، زاج électrique ب4. طوموبيل موتور فيها 1,9 الاخوان، فيها sixième. طوموبيل ديوانه الاخوان، فال pare-chocs. طوموبيل اللهم بارك، طوموبيل نقيه. هادي راه الاخوان دوزاتها الاخوان واحد المدة راه كانت غير هي، فاللي ما عندوش هادي ديك الساعات راه بحال ما عندوش كما كنقولوا دابا شي طوموبيل من الطوموبيلات اللي ولاو دابا. فاللهم بارك، l'intérieur ديالها مزيان، طوموبيل ديوانه و carte grise كيف ما ديما الاخوان. فانتم بغيتو طوموبيل carte grise، فاحنا كنجيبو لكم وكنحاولوا دائما نجيبو لكم طوموبيلات ب carte grise الاخوان ونلاقيوكم مع مواليهم، الله يسخر لكم. بالنسبة للموتور ديالها مزيان، طوموبيل نقيه، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. فكيف ما ديما صونيو السيد في النمرة اللي كنقول لكم. طوموبيل كاينه في خنيفره والثمن ديالها هو 6 ملايين و800، قابله للنقاش. النمرة 06 98 67 30 78. الله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان هاد فولكس فاغن هادي Caddy موديل 2013، première main، kilométrage ضاربه 200 الف، 6 ديال الخيل. طوموبيل اللهم بارك نقيه، اللوين ديالها، ال pare-chocs، الطوموبيل اللهم بارك نقيه. واللي بغاها فيكم دائما يتكل على الله ويدي معاه حرايفي والله يسخر الجميع. الطوموبيل كتبان مزيانه، اللوين ديالها، الوقيفه ديالها، ال pare-chocs، جوينطات، البناوات، كلشي كيبان نقي. فاللي بغاها فيكم يمشي يسول مولاها ويدوي معاه في واتساب ولا يدوي معاه صوني ليه، مرحبا. راه كنقولوا النمرة فالصالون ديالها. اللهم بارك، طوموبيل مزيانه، وكيف ما ديما دائما تكلوا على الله وقلبوا. الحديد اللي كنجيبو لكم راه كيكون مزيان، وكنحاولوا نجيبو لكم النقا الاخوان، والحديد يكون اما الرخا في الثمن ولا ما ضاربش kilométrage بزاف ولا شي حاجة من هكا. المهم الطوموبيل كاينه في اكادير، 6 الخيل، الثمن ديالها هو 13 ونص. النمرة 06 34 46 95 06. الله يسخر الجميع الاخوان. طوموبيل كاينه في اكادير، فالله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان محبوبة الجماهير داسيا سانديرو، موتور فيها 1.5، موديل 2016، 6 ديال الخيل بطبيعة الحال، kilométrage ضاربة شوية، kilométrage ضاربة 220 ألف في ال kilométrage. فالطوموبيل مزيانة، اللوين، جوانط، كلشي فيها مزيان، الطوموبيل كتبان نقية، ولكن يا اخوان شوية ال kilométrage. فالله يسخر الجميع، واخا ما ديوش على ال kilométrage، المهم النقا، خص الطوموبيل تكون نقية. ال kilométrage اللي بغا يكسبها الاخوان، فال kilométrage ما كاينش المشكل منه. والطوموبيله كتبان مزيانه من الناحية ديال الوقيفه ديالها، الصالون ديالها، طوموبيل كما كنقولوا نقيه، واللي بغاها فيكم يتكل على الله، فالله يسخر الجميع. بالنسبة للطوموبيل كاينه في تطوان، الثمن ديالها هو 6 الملايين ونص، موتور فيها dCi، موديل 2016، و النمرة ديال السيد 07 23 28 88 33. طوموبيل الله يسخر المولى، الله يسخر. ومعنا الاخوان هاد سانطافي هادي موديل 2008، 7 ديال البلايص، اوتوماتيك، عامرة، فيها سطيح كما كنقولوا، kilométrage 177 الف اللي ضاربه. الثمن ديالها هو 8 الملايين و600. ولكن الاخوان عيب واحد اللي كاين في الطوموبيل هادي، ما كنقولش لكم هادي بالضبط، كنقول لكم العيب واحد اللي في هاد الماركة هادي، في هاد سانطافي، هو الموتور الاخوان غالي. اما الطوموبيل الله يبارك، خصها الطوموبيل تكون نقية ويكون الموتور فيها مزيان والله يسخر الجميع. فالموتور ديالها غالي، راه داير 4 الملايين الاخوان. هادشي علاش الناس ما كيزعموش عليها. ولكن الا كان عندك الطوموبيل بحال هاد سانطافي هادي كانت عندك نقية والموتور فيها مليح، فما عمرك تفكروا. اللهم بارك، عطية الجبال، عطية الله، عطيتها الاخوان. فالطوموبيل ديليكس وصحيحه والله بارك. فكما كتبان لكم طوموبيل نقية، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. بالنسبة للثمن ديالها هو 8 الملايين و600، قابله للنقاش. النمرة 06 95. 24 49 68. الله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان هاد فولكس فاغن باسات B6 الاخوان، مازوت، موتور فيها 1.9، موديل 2008، importée. هادي importée في الاخوان. فطوموبيل الله يبارك، اللي بغاها فيكم الله يسخر ليه. فجوينطات لوين، طوموبيل كما كنقولوا مزيانه، والحديد اللي كيجيب لكم رضا voitures راه معروف الاخوان. فالله يبارك، نلقى الاخوان لا ما كانت شي حاجة نقيه، راه كما كنقولوا راه غادي تبقى بحال كنخويو الماء في الرمله، كنلوحوها وما كيصوني حتى واحد. المولا الا كان نقا راه في البلاصة كتباع الاخوان. فالطوموبيل الله يبارك، واللوين ديالها مزيان، الوقيفه ديالها، l'intérieur ديالها، طوموبيل نقية وكيف ما كتبان لكم كلشي فيها مزيان، والله يسخر الجميع. بالنسبة للثمن ديالها هو 8 الملايين و800 الاخوان، الثمن ديالها هو 8 المليون و800. كاينه في الناظور، نمرة السيد 06 62 52 92 98. الله يسخر الجميع الاخوان. ومعنا الاخوان هاد فورد فيستا essence، موديل 2005، toutes options، jamais accidentée. الضريبة ديالها 350 درهم في الضريبة السنوية ديالها. الثمن ديالها زوين، هو 4 الملايين و900. كاينه في تماره. فالطوموبيل نقيه، اللوين ديالها، الوقيفه ديالها، ال pare-chocs فيها matricule مخيرة الاخوان. فالله يبارك، طوموبيل ديال الناس العشاقه وديال الحديد كما كنقولوا. هذا الحديد هذا راه زوين، صغير، الوريقات رخاص. فالله يبارك، ما تخلي بك طاقة، هادي دور بها فين ما عجبك الاخوان. وال consommation راه faible، والله يبارك، و essence حارة في الطريق، الصالون ديالها الله يبارك. فكيف ما كيسولونا الناس بزاف، ها هي اللي سولنا عليها، بغا شي طوموبيل essence، ها هي الله يبارك، طوموبيل مزيانه نقيه، الصالون نقي، طوله مزيانه، اللوين مزيان. فتكلوا على الله الاخوان، صونيو السيد مولاها الى عجباتكم بطبيعة الحال. فالثمن هو 49,000 درهم، كاينه في تماره، النمرة 06 90 82 01 17. طوموبيل الاخوان راه مخيرة والله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان داسيا سانديرو ستيبواي، موديل 2019، طوموبيل نقية عامرة، ضاربة 135,000، طوموبيل نقية الله يبارك. كاينة الإخوان في طنجة، فاللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. فاللويان الله يبارك، ستيبواي راه الله يبارك، راه داسيا سانديرو راه معروفة بلا ما نبقاو نزيدو فيها بزاف. فالله يبارك، نقية واللوين مزيان، جوينطات، بناوات، من ناحية ديال الصالون راه تا هو مزيان. فاللي بغاها فيكم يتكل على الله الاخوان، صونيو السيد مولاها، ما خسرتو والو، تفاهموا معاه، الله يسخر لكم. فهذا هو جهدنا الاخوان، كنديرو معاكم جميع الحلول باش تلقاو الطوموبيل ان شاء الله اللي تكون في المتناول ديالكم. فاللي ما لقاش طوموبيل ان شاء الله يدوز عندنا الواتساب، مرحبا به. والثمن كيف ما قلت لكم هو 12 مليون ونص، النمرة 07 77 08 34 24. الله يسخرها الاخوان. ومعنا الاخوان هاد كورولا هادي essence climat، موديل 2002، 7 ديال الخيل، kilométrage ضاربة 230,000، كاينة في اكادير الاخوان. طوموبيل مزيانة، من ناحية ديال الطوموبيل الاخوان راه مزيانة، لوين مزيان، موديل فيها مزيان. فالطوموبيل هادي راه صبارة وصبارة بزاف الاخوان، essence مزيانة اللهم بارك. الله يسخر الجميع، الله يسخر اللي بغاها والله يسخر حتى لمولاها الاخوان. من ناحية ديال الصالون راه مزيان، طوموبيل نقية من الداخل ومن برا الاخوان. فالله يسخر الجميع، الموتور فيها مزيان كيبان، وانتم ديو معكم حريفي والله يسخر الجميع. فالثمن ديالها شوية طالع الاخوان، 5 الملايين و700، والنمرة 06 30 58 58 30. الطوموبيل كاينة في اكادير، نقية، ولكن الثمن الاخوان طالع. ومعنا الاخوان هاد دوستر هادي بريستيج، موديل 2020، toutes options. هادي الاخوان عمارة والله مبارك، عامرة، كلشي فيها مزيان، kilométrage ضاربة غير 68,000. فالله مبارك، طوموبيل ديلوكس الاخوان وبريستيج، وكيف ما كنقولوا راه داوية على راسها العمورية الاخوان. فاللي بغاها فيكم يتكل على الله والله يسخر الجميع. الطوموبيل نقية من ناحية ديال الصالون ديالها، من ناحية ديال الكوسانات، من ناحية ديال. الزاج فيها ب4 électrique، كلشي فيها مزيان، بناوات، jantes، كلشي فيها نقي، وتا المالا ديالها راه مزيانه، pneus فيها ال secours مزيان، كلشي نقي الاخوان. من ناحية ديال الثمن هو 15 مليون و900. النمرة 06 02 91 51 47. الطوموبيل نقية واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. صونيو السيد والله يسخر. وصلنا للنهاية ديال الفيديو، نتمنى الفيديو يكون عجبكم، فما تنساوناش من الدعم ديالكم، like واشتراك وبارطاجيو مع الناس صحابكم في واتساب، في فيسبوك حتى هو، فبارطاجيو مع الناس صحابكم. بلا ما نوصيكم الاخوان، فدرنا واحد القناة في واتساب انا كنلوح فيها طوموبيلات تما، كل لحظة وكل ساعة وكل دقيقة كنلوحو طوموبيلات مع النمرة مع الثمن، كنلوحوهم تما في القناة ديال الواتساب. انت غادي نخلي لك ال commentaire ان شاء الله فيه ال lien ديال القناة ديال الواتساب، دخل ليها وتابونا فيها باش نبقاو نلوحو دائما طوموبيلات تما، وان شاء الله تقضي الغرض من تما ان شاء الله. الله يسخر الجميع، تلاقاو في الفيديو الجاي، مع السلامة الاخوان.